ليالي الأنس فيهن نسمها منها والجنة نغم في الجو نورنا سمع لها الطير بكى وغنى ما بين رنين الكاس ورنة الألحان أدي الأوان مياس تعاطف الأغصان. إلى عجبكم صوتي ديروا لي لايك وشير على صفحة طفلك موهوب. إذا حبيتوا صوتها أو موهبتها فيكم تصوتوا لها الآن بلايك أو شير. بدكم تشوفوهم وتسمعوهم وتدعموهم، اعمل لايك أو شير الآن على صفحة البرنامج الرسمية على فيسبوك موهوب. طفلك موهوب، موهوب صغير وصوت كبير.